حطهم وخليهم. عاودي ايه، جيب القاو، جيب كلش. غدوهم يخرجوا برا دوكا. محمد هزي على روحك، هز كراطن، هزي على روحك كرطون اللي يعجبك ديه اختي على روحك. عاودي شوف 35 الف هي فيها 50. ها جبت لك مرصوصه باك، مرصوصه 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 هكذاك قد قد. voilà voilà، هاي l'affaire سيدي. هذو كلش هذوك كيما نوض كيدخلوا بلايص، ما درت لهم بلاصة. ها خير الدين، جيب لي تحت تاعهم تاع هذو، هم دوك تلقاهم تحت في الكرتون، راهم يجيو ربعه ربعه، فهمتي كيفاه؟ شوف ام الربعه تحت، ام هما خير الدين الربعه تحتها. كل واحدة هاي خرج لي حبه حبه هكذا échantillon برك، ها échantillon نديرو live برك. حمودي بالعقل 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 بالعقل، بالهدوء بالهدوء، كسروا ما تفزش. قال هاك محمد. هذا هو الصغير ال presse، هذا هو الصغير والاخر الكبير. هذا وتجي في الطاجيره مني، هذا ال presse الصغير وهذا الكبير. عاودي تشوف، عاودي تشوف، زيد افتح لي الكرتون هذا، تشوف افتح لي الكرتون هذا من حمودي، كرتون هذا وكرتون اخر تاع الطاوه في زوج. هذا الكرتون هذا من تاع الطبسي، اش بدي تشوف هذا، خليك ما تجبدي والو. بسم الله يا ربي يا فتاح يا رزاق يا ربي العمل عليك. السلام عليكم جماعة، كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires، كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires. يعطيك الصحة، تعرف هذيك يعطيك الصحة يا مدام، راكي حسنتي الاختيار. مادامك راكي في صفحة تحطيم الاسعار للاواني المنزلية، راكي احسنتي الاختيار. كل يوم جديد هكذا. يعطيك الصحة حمودي. زيدني دوك الطاوه، افتح لي كرتون طاوه، افتحوا بك وخليه، افتح بك وخليه يا حمودي. افتح الكرتون في زوج parce que زوج موديلات. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires. دوك تشوفوا واش كاين واش ما كانش. والكوطه راهي كاينه تاع 20000، وشني راهي ما كانش quantité كبيرة جماعة. الكوطه راهي كاينه تاع 20000، وشني راهي ما كانش quantité كبيرة. هذه السلعة جماعة راهي تاع غدوه ان شاء الله، وراه رايحين نقفلوا بان الناس ما تشقاش. راكم كي تجيو تلقاونا قافلين، رانا قافلين كما نقولوا. هذه السلعة تاع غدوه ان شاء الله، تاع غدوه ان شاء الله. غدوه ما كانش live، غدوه ان شاء الله راهو ما كانش live. دوك نعطيكم واش كاين واش ما كان. جيب لي سله محمد، جيب لي سله، جيب لي سله، فرغ لي فيها هذه، فرغ لي فيها هذه، شوف voilà. ايه فرغ، جيب لي سله. جبنا لهم l'affaire هذه ثانية هكذا ب 35000 كيما راهي، فيها 50 حبه ب 35000، 50 حبه ب 35000، 50 حبه ب 35000. فرغ هاتي سله هذيك، ديروا مع بعضهم تاع ال cornet والاخر، ديروا مع بعضهم تاع ال cornet والاخر مع بعضهم. فرغ. كثروا لنا ال partage جماعة، دوك تشوفوا واش كاين واش ما كانش. خير كبير الله يبارك كي العادة، خير كبير خير كبير خير كبير، اللهم لا حسد اللهم لا حسد. كثروا لنا ال partage. فاصة 10000 جماعة، وكاين الفاصة 10000 راه حاضر ناظر، quantité راهي كاينه جماعة، الكمية راهي كاينه جماعة. لا اله الا الله محمد رسول الله. منين نبداو لهم، من هي، منين نروحوا، منين نجيو؟ هذه affaire و bonne affaire خير الدين. دوك نعطيك اروح لم لي هذه في السلة، نشوف السلة هذه منها لم. هذه خير الدين دير واحد 600 ولا 550، مانيش على بالك يبيعوا فيها. المهم جويع 550 ولا 600000، هذه وقتها عندها وقت يبيعوا فيها بالسومه. هذه فيها défaut ات صغار، دوك نعطيهم ال défaut ات اللي فيه، مش على بالي est-ce que يبانوا في ال live ولا ما يبانهمش. المهم فيهم défaut ات صغار هنا في القصعه، تلقاها مزقوقه وشني هي خليقة كيما نقولوها، جات هكذاك d'origine جات هكذاك. المهم السومه تاعها جماعة غدوه راهي 350000، فيها défaut ات صغار، كاينه 15 حبه. هذا مكان هذه القصعه هذه جماعة كيما راكم تشوفوا فيها هكذا بالمغط، هاي الله يبارك ما شاء الله. روعه بالمغط تاعها الله يبارك. تلقاو فيها défaut ات صغار، تلقاو فيها défaut ات صغار، تلقاوها مشقوقه لهنا الفوق، تلقاوها مشقوقه لهنا. المهم تلقاو فيها défaut ات صغار كيما par exemple كيما هذه، ها هكذا. وشني اي خليقة ماشي مكسرة ولا مشقوقه هكذاك، خليقة جات d'origine هكذاك. ها تزيد نعطي هذه تشوف، ها شت défaut تاعها، انا شفتها، ها واش فيها هكذا، وخليقه كيما نقولها جديدة double V، المبغى تاعها راه جديد هكذا ب 350000، دير جديدة دير 600000، 600 حتى 550، مانيش على بالي كدا السومه تاعها. المهم راه كاينه 15 حبه جماعة، ما كانش كمية كبيرة، كاينه غير 15 حبه. حمودي روح فرغ مع الميده، وجا السيد من هي فرغ مع الميده، فرغ الميده، فرغ ولله انا اللي طبق هذيك. روح زيد. هذه جماعة قلنا لكم راهي كاينه 15 حبه، السومه تاعها راهي 350 الف، كاينه 15 حبه. هذا مكان voilà. كثروا لي ال partage، les commentaires. الشويه تاع 23 الف جماعة راهي كاينه. هذو قلنا لكم 50 حبه ب 35 الف. هذه هكذا ثاني 50 حبه ب 35. هذا واش كاين، وغدوه راهي كاينه من ال quantité بربي ان شاء الله. تاع ال cornet جماعة راهم فرغوا لنا ال cornet تاع 10000 راه كاين متوفر. السعر تاعو كي العادة 10000، 10 حبات هكذا ب 10000. نزيدو نجيوكم لهنا. نجيب ادي فرغ لي الطاوه. دقيقة كان جاي لي هذا، كان جاي نجيب ادي فرغ لي الطاوه تاع 100000 جماعه، تاع 110 راه ما كانش، كان غير تاع 100000. طاوه تاع 100000 راهي كاينه، ثلاثة كيما هكذا ب 100000. روح ادي فرغها للداخل، روح ادي فرغ للداخل. المقله جماعه، المقله تاع 60 وتاع 70 وتاع 80 راهي متوفرة جماعه. كثروا لنا ال partage. 70 والكبيرة خلاص ب 80000. هاي الله يبارك مقلة، الله يبارك ما شاء الله روعه بزاف، مقلة هايلة بزاف الله يبارك. السومه تاعها 60 70 80. قلنا لكم جماعة ال série تاع 20000 هذه اللي فيها les moules تاع الكاطو، هذه مخلطه، هذه الكوطه هذه السومه تاعها راهي كيما هكذا ب 20000. الكمية راهي ما كاينش كمية بزاف يا جماعة، كاينه même pas 90 90 90 série كيما نقولوها. بربي ان شاء الله راهي ليامات هذه راهي تعاود توفر لنا بكمية كبيرة باذن الله تعالى، راهي توفر لنا بكمية كبيرة. ال vase 10000 جماعة راكم تشوفوا فيه راهو كاين. جبنا لكم الكاس هذا 6 ب 40000، 6 ب 40000 هكذا، 6 ب 40 راهو كاين متوفر. عندنا الموديل هذا 6 ب 45 تاع التاج هذا، عندنا هذا ب 35، عندنا هذا جماعة كنا نبيعوا فيه 35 راه ولا 40000، راهو زادوا لنا فيه، زدنا فيه احنا ماناش حنا رانا نشريو سلعه زايدة نزيدوا لها. هذا بعناه من قبل ب 35000، المهم راهو زاد جماعة راهو ب 40000، 6 ب 40. الموديل هذا راهو ب 40000، هذا ب 35. عندنا هذا منا ثاني كاس الله يبارك جبنا خاطر فات مشانا روعه، 6 ب 40000. طبسي اركوبال هذا 20000 راهو متوفر، راهو كاينه وكاينه ال quantité الله يبارك. العزيز فرغ منا تشوف. الميده جماعة، الميده اللي تطبق تاع 170000 راهي كاينه، راهي متوفرة، الكمية كيما راكم تشوفوا فيها الله يبارك، هي كاينه منها quantité كبيرة. الميده تاع 170 وتاع 120. حط فوقها حمودي، حط فوقها تشوف، حط فوقها direct voilà. الميده جماعة راهي متوفرة، قاعد يفرغوا فيها الله يبارك وكاين فرقوا باذن الله. عندنا جبنا لكم هذه كيفا وهي رو ميده رو العزيز 120000. الميده 120000. كاينه ال carré ام دوك يفرغوها، كاينه ال carré وكاينه الشكل الدائري. المهم راهي متوفرة، راهي كاينه. السلة جماعة راهي خلاص لنا، قعدوا لنا غير هذو ست حبات الاخرين تاع ال doutage. هذا ما كان راهي قعدت لنا غير ال doutage، وقعدوا لنا غير ست حبات الاخرين هذو تاع 65000. هذا واش قعد منها، الكبيرة راهي خلاص طول. زيد عندنا الطاوه الكبيرة هذه كيما تاع 110000 نفس الوزن تاعها، طاوه من مليحة الله يبارك، هذه حجم كبير تهز واحد الايطرتين، هذه راهي حجم كبير، السومه تاعها 75000 جماعة، حجم كبير 75000. وعندنا اللي قل منها ب 60000، عندنا اللي قل منها شوية ب 60000، وعندنا تاع 50 اللي داخل في الحانوت. المهم الطاوه راهي كاينه، راهي متوفرة la quantité. ال plat four تاع 65000 راه متوفر جماعة، plat four ار cuisine français راهو متوفر. كاين تاع هذا تاع كيف يقولوا له هذا؟ كيف يقولوا له عمي لاباس؟ تاع الكيك يعطيك الصحة عمي، 180 160 تاع 3 فناجل 160 تاع 6 فناجل 180. زيد عندنا طبسي هذا ثاني جماعة زوج ب 25 اركوبال، حجم صغير جماعة زوج 25، هذا راهو زوج ب 25. المهم الاشكال تاع ال plat four هام اللي كاينين خمسة اشكال هذو على بعضهم ب 65000. الكاس تاع التاي جماعة 25000 راه متوفر، السومه تاعو 25 6 كيما هكذا ب 25000 راهو كاين متوفر. وعاودنا وفرنا لكم l'affaire هذه جماعة. غدوه ال bonbonnière تاع 50000، غدوه ال bonbonnière تاع 50000 راهي كاينه، bonbonnière تاع 50 وتاع 60 وتاع 70 اللي خلاصونا غدوه بربي ان شاء الله راهم كاينين في les modèles في ثلاثة. 25000 سيراميك راهي عاد توفر جماعة، راهي كاينه ال quantité، راهي كاينه باذن الله، ال quantité راهي كاينه quantité كبيرة بربي ان شاء الله. زيد عندنا ال papier، هبط الطيحه شيخ صابر، شيخ حمودي، هبط ديري على الاخر، اي تعود طيح هكذا، ايه هبطها. الميده جماعة اللي تطبق راهي متوفرة جماعة، وهذه الكمية اللي كاينه تقدروا تقولوا راهي كمية محدودة، يعني اخر كمية، parce que الحديد راه ما كانش عند ولاه ولا ميسع، الحديد راه ما كانش، يعني هذه الكمية الاخرى رانا جبناها، الكمية الاخيرة 170000. كثروا لنا ال partage. زيد سامحني تشوف العزيز الغالي، السلام عليكم خالتي لاباس بخير؟ خالتي لاباس. البابي سويتو ثاني راه هذا وين هبط جماعه. الكمية كيما راكم تشوفوا فيها راهي كاينه 4 ب 20000 هكذا، 4 ب 20000 papier سويتو. المهم جماعة غدوه les bonbonnières اللي خلصونا كامل جميع les modèles غدوه راهم يتوفروا على الصباح بربي ان شاء الله. غدوه باذن الله رانا نزيدوا نعاودوا نشارجيوكم fourgon كيما تاع اليوم بربي ان شاء الله، راهم يعاودوا يتوفروا كامل. ال papier سويتو جماعة راه متوفر 4 ب 20000 voilà كيما راهم هكذا بيد واحدة ما قدرتش نفتح لكم ال sachet. المهم هكذا 4 قطع ب 20000 هاي باينه، ها افتح لك voilà. يعطيك الصحة الخويله، بارك الله فيك. هكذا promotion تاعو زين 4 ب 20000، هذا السومه تاعو راهو affaire و bonne affaire. هكذا ب 20000، 4 ب 20000. مرحبا بكم جماعه. المحل راهو في العلمه، في الباطمه تاع الشناوه كيما رانا مدوروا على اليمنى. المحل راهو كيما رانا مدوروا على اليمنى. الميده تاع 120 جماعة ثانية راهي متوفره، الميده تاع 120 ثانية راهي كاينه، هم قاعدين يفرغوا فيها الله يبارك. ال papier سويتو ثاني راهو كاين جماعه، كاينه ثاني quantité كبيرة باذن الله. مرحبا بكم خاوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثروا لنا ال partage جماعه، كثروا لنا ال partage لل live هذا، بارك الله فيكم. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires. Les gants تاع 10000 جماعة راهي خلاص تاع الصباح باه الناس ما تشقاش، والناس بزاف اللي جاو شقاو على جالها. المهم راهي ما كانش. ايه لا اله الا الله محمد رسول الله. جماعة ال papier سويتو راه متوفر بربي ان شاء الله، الناس الكل تدي باذن الله تعالى، راه متوفر كمية كبيرة بربي ان شاء الله، راهي متوفرة منه كمية كبيرة. ال papier سويتو جماعة راه متوفر 4 كيما هذا ب 20، prix تاع الشركة bien sûr. هذا ال prix جماعة راه كيما نقولوها تاع الشركه، ال prix هذا تاع l'usine اللي راه يخدم فيه، رانا نخدموا معاه كيما نقولوها بال promotion. مرحبا بكم جماعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.